السلام عليكم حبيباتي العزيزات المشتركات اللي عزاز على قلبي، نرحب بكم في قناتي يوميات السيرين. هنا البنات جيتكم بفيديو المنتظر عند المحل المحروسة، اكبر محل في باب الواد بازيطه المحروسة. حبيباتي اللي بعثتوا لي على جالو عده مرات وكنتوا حابين تشوفوا جديد. هنا البنات جيتكم بجديد تاع جديد تاع جديد. هاد المرة جيت مع الكراطن اللي هداوين دخلوا يا البنات، السلعة دخلت وراهو يبيع فيها براس المال. قالكم يا كمال براس المال يا البنات، يبيع جملة، يبيع détail، يبيع كل خير يا البنات، كل ما تحتاجيه للمطبخ تاعك حبيبتي تلقايه عنده بأرخص ثمن. حاجة اللي جبدتني عنده يا البنات، كي دخلت عنده شفت كامل نساء يشرو في les thermos. البنات صدقوني غير راهو يبيع بأرخص ثمن. بمناسبة حلول العام الجاي ان شاء الله يطلع علينا بالخير والربح يا رب العالمين، وان شاء الله ربي يفتحها على جميع المؤمنين. هنا البنات ما نطولش عليكم، نتمنى لكم فرجة ممتعة. الصفحة تاعو حبيباتي راني حطيتها لكم، دوك تشوفوا الصفحة تاعو، دخلوا وشوفوا واش راهو يحط لكم جديد كل مرة واش كاين. وهنا البنات ما تنسونيش ب j'aime، petit commentaire كيما العادة، واللي جاتنا جديدة في القناة نقول لك حبيبتي abonnez la chaîne باش يدخل لك جديد ان شاء الله. حبيباتي نخرج نشوفوا المحل وين جاي بالضبط، ونعاودوا نولوا للمحل ونشوفوا حاجة بحاجة. البنات كملوا la vidéo حتى الاخير باش نستفادوا كامل. حبيباتي نتمنى لكم فرجه ممتعة ونبداو على بركة الله. المحل باش نشوفوا المحل وين جاي بالضبط. شوفوا البنات كاين repère بزاف بزاف شباب كيما هذا رانا نشوفوا هنايا، المحطة الهوائية تاع بازيطه، voilà اللي طلع البوزريعه وكامل تيليفيريك. البنات هاي لك كاين l'arrêt de bus لهنايا تاع بازيطه، تقدر تجي من كل جهة، voilà تحبي تجي هاي لك هنا رميله، باب الواد رميله لتحت البنات اللي تحب تجي مرميله وتطلع الطلعات تاع سبيطار مايو. كاين قدامه هنا marché couvert، هاوليك سوق الفلاح تاع بازيطه البنات. المحروسة حبيباتي راهو جاي juste à côté، على ال côté تاع هذا السوق الفلاح. voilà البنات هاوليك محل كبير الله يبارك فيه، عنده بزاف بزاف صوالح البنات، ابروفيتيو حاجة ما شاء الله. يلا معايا نعاودو نولوا للمحل ونشوفوا la vidéo تاع نهار اليوم. حبيباتي ما تنساوناش ب j'aime، partage، واللي جاونا جدد bien sûr حبيبتي نقول لك اضغطي على زر الاشتراك، راكي حتستفادي معنا باذن الله. البنات كملوا la vidéo حتى الاخير باش نكمل نستفادوا ان شاء الله مع صاحب المحل، راهو حاضر معنا البنات. يلا خويا نبداو بهدايا. عندنا هذا الموديل قال لكم راهو ال solde عند المحروسة غير 15. عند المحروسة غير 15 البنات، هم دايرين بهم حاله. هذه هي زيدو cristal فربالون كريستال. كريستال هذا في الكريستال بزاف شباب. 6 ب 85000. 6 ب 85000 البنات. هذه السلعة كامل solde، هذا وين دخلت. الصدق والمصداقيه عندنا. هاي نقول لهم وحده ونقول لهم كذا كاين. هاي قال لكم كاين ال quantité وكاين كلش البنات. على جملة détail كيما يحبوا نبيعوا. هاي بيعوا جملة و détail كيما نعرفوا. هنا المحل كبير كبير الله يبارك. المهم البنات نصور لكم غير واش كاين السلعة ال solde، حنبازي لكم واش كاين ال solde. نزيدو نشوفوا الاخ هذه بالله، راه هذه 4 pièces 230 الف. voilà شوفوا البنات قال لكم في ال inox شبه هيله هذه ما شاء الله. قال لكم الزجاج هذا الواعر هاك. شوفوا البنات كان دير 50000 هذه، كان دير 50000، قال لكم راهي 35. voilà عندنا كسالة تاع 100 راه سومه بزاف شابه. شوفوا في الميال le prix تاعو هاوليك البنات هاو قدامكم 175000 6 pièces. 6 بياسات 175000. هنا البنات كيما نشوفوا هاد المحل يعيطوا له الرحايه احمد. voilà صاحب المحل راهو معانا. شوفوا زيدوا نشوفوا كوكوطه هذه. Multi Smart. Multi Smart. راهي 265. 200 سومه هذه تاع شحال من من نهضروا على السومه، هما يعرفوا، هما يقولوا لك. façon سلام يدوروا على بالهم واش كاين في الاسواق. 3 لتر كوكوطه 3 لتر تاع في ال Multi couple Smart. جديد. 265. تاع couple جديد، حاجة شابه اللي تحب ما تطيبش حاجة بزاف، شوية حاجة قليله طيبها في هذه الكوكوطه ما شاء الله. قال لكم Multi Smart، voilà. vraiment 3 pièces. عندك هذا. بزاف هذا. هذا هايل، هدايا شحال هدايا؟ 65000 برك، 365. Voilà و le prix تاعي. ما هاش السومه ولا في، لا ما كان. 65000 برك البنات. وسمحوا لنا خاوتنا التجار، الله يغالي، هي راهي جاية كيما. هذه التجاره. زيدي راهي شوفي. نزيدو نشوفوا هديه. فيها هكا، فيها في المية جبد لك 100. شوفوا فيها هذه ال blanc باش نعرفوا برك la différence. هذه في ال blanc وفيها ال doré كامل على الحافه، وكاين هذه شغل رايحة في ال miel. Voilà 160 الف ما شاء الله. البنات profitez، وهذه راني شفتها في جواي واحد اخرين بالسعر. شوفوا هاي الكميه، الله يبارك. Voilà ومازال راهم يسطالي وانا حكمتهم مع السلعة هدا وين دخلت. حبيباتي profitez ما شاء الله، اسعار جد جد في الخيال. هنا شفنا في بداية الفيديو كانوا بزاف نساء كانوا رافدين غير اللي ترفد منا، اللي كاين يداو في ال noir، في ال blanc، في ال rose، هادوما يرفدوا بالزوج ويشريو الله يبارك. Vraiment صح، مشات له ما شاء الله وشوفت عيني الله يبارك. ربي ان شاء الله يبارك له في سلعه تاعو. البنات راهي ال solde، حاجة اللي تشوفي عليها الغاشي عارفي باللي صح راهي السومه ما شاء الله، راهي ال solde، السلعة كاينه راها هيك راهم يسطاليو فيها ما شاء الله، اسعار ولا في الخيال. هذه عندك زوج 300,000، زوج 300,000 فيهم trois couleurs. عندك ثاني deuxième modèle هدايا حبيبتي، شوفي معايا vraiment ما شاء الله في ال simple. Voilà شوفوا البنات هاوليك، شوفوا انا ما نعرف لهمش، هاو قال لكم اللي يجي فيهم زجاج rose، قال لكم original. الشابين هادو بالزوج ولا بالوحدة؟ هادو بالوحدة البنات 220,000. Voilà vraiment صح الشابين هادوما. هاي ليك la marque باش تعرفوا la marque هادي تاعهم. Voilà وعندك ثاني troisième motif، هذا بالوحدة ولا بالزوج؟ بالوحدة. هذا بالوحدة ثاني، شوفوا 240,000. شوفوا هذا فيه الباج وفيه ال noir وفيه هاد ال bois de rose ما شاء الله. هام لك البنات سلعه وسومه ما شاء الله. ونزيدوا هذا الموديل اللي راهم حاطينه دوكاتيك شباب، هذا ثاني في ال simple، اللي تحب حاجة simple تقدري تستعمليه لكل يوم. هذا 225,000. نزيدو نشوف شحال هذا le prix؟ هذا 35,000 تاع الزجاج. شوفوا حاجة وفيه les couleurs ثاني كيما راني نشوف. شوفوا violet وال vert هذا وال bleu وال vert. Voilà 35,000 طاس شباب شباب. هذا نفتحوا وحده نشوفوها مع بعض. يتهلا فيكم الاخ مهدي، قال لي علاش ما فتحتي لهمش؟ ان شاء الله باذن الله. شوفوا افتح لكم وحده باش تشوفوها معنا. ديك البنات طرواليت 265 Multi Smart. Voilà ما شاء الله البنات. هنا حاجة نشوفوا هاد ال service. Voilà البنات شوفوا كيفاش يجي 175,000. Voilà نزيدو نولو لهاد les assiettes البنات، راح يدير لكم service. Voilà شوفوا معايا. Voilà 16,000 20,000 16 16 كل 16 à part الكرو 20,000. هذا الكبير. 20000 تاع الاخرين كاع الجواز. 16000. باقي كامل 16000. 16,000. عنده حتى ال ovale الكبير. وفيه ال saladé. وفيه حتى ال salade، voilà. فيه salade. عنده بزاف بزاف les modèles البنات، هنا تتخلطي صراحة. كاين تاني هذا في ال noir. كاين هذا تونسي. voilà. هذا تونسي، فيه creux صغير، باب. فيه creux moyen و creux كبير. voilà، شحال le prix تاعو هذا؟ bon، هذا 25000، 20000، والكبير 35000. اه، كبير فيه كامل. saladé 40000. فيه ال bol تاع شربة، deux modèles، فيه كبير وصغير. كبير خلاص هو. voilà. 25. 25000. فيه deux couleurs. deux couleurs. كاين ال bleu. كاين في ال bleu كيما انا نشوفو شباب، تاني عندنا في ال simple هنا في ال blanc. كاين ال gris، هذا دخل البارح. اه، ال gris شباب تاني البنات. la pièce هذا ولا voilà. 18000 كاع، وعندي saladé. كامل 18000 la pièce، voilà، كامل 18000، وانتي دي série كيما وفيه saladé تحبي. كبير. وفيه saladé كبير ب 45000، وعندك هدايا تاني ب 35000. هذا vraiment صح شباب. زيدوا شوفوا معايا البنات، هديه قالكم l'affaire، ورانا نبازيو لكم على عفايس les actifs اللي راهم يمشوا بزاف وال solde وحاجه شابه تاني في نفس في الوقت. 4 240. في ربعة هادوما 240، وانتي تعمريهم كيما تحبي، les pâtes، قهوة، سكر. هاملك شوفوا في ال doré عنده هادو، شحال شابة، الله يبارك هادي. في 480. 480 الف solde البنات. خلصت لي. قال لكم الكبيرة كامل. مازال واحد. مازال كاين. هذه ما شاء الله. فيتنام نحسبها 7.5، كندير 790. 790، قال لكم راهي 7. 750. ما شاء الله. كاين تاني هادوما les simples اللي يتمشاو، voilà. mélamine. mélamine. voilà. كاينه. voilà، هادو شابين، هادو هايلين، 120، وهادي 185. اللي كبيرة عليها. هادي الكبيرة كامل. هذيك الكبيرة كاع في الموديل. voilà. 185. 185، وفيها كامل les couleurs. كاين اللي كبيرة. زيدوا شوفوا معنا هذه البنات، شابة هذه. شحال دير هذه؟ 120. 120، ديري l'affaire، 120 ألف. قال لكم في ثلاثة ب 120 ألف. هاي لك البنات، نقرب لكم باش تشوفوها معنا. شوفوا معايا البنات، هدايا اللي راهو دايرو هنا فوق طابله هذه، هاد ال service شباب vraiment، انا اتيراني. voilà، شوفوا في ال doré حاجة شابه. هذا قال لكم كان يدير 1200، راهو حطو prix solde. عندك قعدت لك حبه برك منه هذا؟ زوج. زوج حبات سولداهم 990 الف البنات. 24 pièces. ابروفيتي، وقعدوا له زوج حبات فقط، 24 pièces، 990 الف. هاي لك البنات. كاين تاني هاد الكيسان هادوما، قال لكم فيه 3 موديل. شوفوا معايا البنات، كاين هذا ال modèle deuxième motif. شوفوا هذا شباب تاني. شحال هادوما السعر هذا؟ تاعهم؟ 55. هذا 55000. وهادو هما 35. مليح، 35000 صافي. هادو 35000، وهذا اللي بيدو 55000. جاب من هذا البنات. 35 كيف. 35، هاوليك 35000 فقط. زيدوا نولوا هنا للسنيوات هادوما البنات، حاجة شابه. شوفوا معايا هذه قعدت له حبه، السلعة هنا تمشي له الله يبارك. مقصود هذا المحل البنات. عندكم هذه ب 180 الف، قعدت له حبه في المدور. كاينه هذه في ال rond. 200000. هذه قال لكم 200 الف، voilà. كاينه هذه. وكاين في ال carré، شوفوا البنات، voilà. عندي هادي. هادي في ال carré، وهادي اللي مشات له مليح، اللي عندها رجليها السنيوه. خدمت الكبيرة وخدمت الصغيرة. 180. خدمت الكبيرة والصغيره. ما شاء الله. 800,000. 800,000. الصدق والمصداقيه. voilà، نزيدو نشوفوا هاد ال série البنات اللي قال لكم حاجة top. انا راني بازيت لكم غير الحاجة top، نصورو ونقول له وريلي غير الحاجة top ولي تمشي ولي مقصوده. البنات شوفوا هاد القدرة شحال هادية؟ bon 350. ثقيله. 380، 400,000. 400,000 الكبيره. ولي ديهم عليا في ثلاثة ندير له remise. صح، اروحوا برك عند مهدي، قال لكم لي تدي عليا ثلاثة ندير لها remise. وعندي اللي يحب la série. وعندك هادوما تاع la série. voilà، هذا هايديك. نزيدو نشوفوا مع بعض هاد ال service البنات. او شوفوا يجي كاين هادي ماشي باش ما يزلقش. voilà، حاجة شابه في ال simple. شحال هذا يا الاخ؟ 210,000. 210,000. يعني درت 320. صح. شوفوا. نعم. هاوليك زيدوا شوفوا عنده هاد الموديل، هادو les assiettes ياك. هادو كانوا يدوهم مع ال service à café اللي كنت مدافع يجوا. كان عندك service تاعو خلاص لك دوكا. خلاص له. هذا 390. هادو 350. شحال يجوا فيهم؟ 350. خلاص. يجوا 6، عندي في ال noir وفي ال rose. عنده في ال noir وفي ال rose، ال rose اللي كنا نشوفوا فيه، وهاوليك ال noir ديالو. شباب. هاوليك خواتاتي عندكم هذا ال service اللي حبيت نبازي لكم عليه. شوفوا 6 كبار و6 صغار ب les sous-tasses. 6 كبار، شوفوا هاوليك بزاف شباب. voilà، وعندكم في الصغير. دوكا نولو هامليك les assiettes تاوعو باش نشوفوهم. voilà، نولو le prix تاعو 230,000. 230,000. انا ما امنتش على بالك، قال لكم 230 كلش كامل، 6 كبار و6 صغار. voilà البنات الشابين هاملك، شوفوا كيش يجي. هادو ما قعدولوش بزاف البنات. voilà، نزيدو نشوفو هنا البنات service vraiment اللي عجبني السبق وصورته لكم في محل اخر، وصراحة كان عاجبني بزاف بزاف بزاف، mais كي سمعت السعر تاعو vraiment الله يبارك الله يبارك الله يبارك، حبط ما شاء الله. راني مخلوعه في السعر تاعو كيفاش كان وكيفاش راهو. على بالك راني ندمانه اللي ما جيتش لكم من قبل وصورت، صدقني. mais هذا وعد مني المشتركات تاوعي، chaque fois كون يكون جديد راني نجي نصور عندك باذن الله. السعر تاعو 750,000. انا ما 750,000 عند محروسه حبيباتي. ما راح حابسين هاد السمانه ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله هذا العام الجديد اقسم بالله ما راح حابسين. هاو حلف لكم صاحب المحل هذا الاخ احمد، او قال لكم والله اقسم بالله ما انا حابسين. هذه هي البنات. voilà هاوليك حبيباتي صاحب المحل، انا بالصدق والمصداقيه كلش هاو امامكم. هذه الحاجة اللي ما نحبهاش، انا نحب كي حاجة نهضر عليها. الله يحفظك الاخ الكريم. voilà البنات هاوليك هنايا هاي السلعة كاين في الكبير، كاين في هذا. شوفوا معايا تاني هذا الموديل تاني بزاف بزاف شباب، فيه الكبير وفيه الصغير. voilà البنات كلش البنات هنا واش يخصك من الاواني المنزلية في الكوزينتك حبيبتي تلقايه هنا في هذا المحل. حاجة اللي عجبتني اللي الله يبارك كبير، عنده كل خير كل خير، واش تتخيليها تلقايها عنده، حتى l'électroménager. voilà عنده حتى هادوما اللي حبيت انا نصورهم لكم. هذه la marque française. voilà عندي فيها 3 موديل، عنده 3 موديل. voilà عندي هذا الكبير والصغير. هادو نشوفهم بالغطاء تاعهم. Bien sûr، bien sûr. صح. وعندي هادو فرو. وعنده في المدور، عنده ال rond كبير، نعاودو، عنده كبير، ovale ال ovale صغير. الصغير، وعنده في ال rond، voilà، وبالغطاء تاعهم. كيما هذه في ال rond ب 160 الف، وعندك هذه في الوسطانيه 220 الف، وعندك هذه 235 الف الكبيرة اللي ترفد لك، الله يبارك. كاين تاني هاد الموديل اللي هو يقول لكم عليه، هذا في ال carré، هذا بلا الغطيوه تاعو، 95 الف. Voilà، toujours مازلنا في la marque فرنسيه، وهذا ب 120 الف، voilà. هاي قال لكم هذا، شتو ال service اللي درناه تاع الماكلة تاع طباسه، عندكم تاني حتى service à café، voilà، هاملك. في 5 موديل. سماح مدام. بيناتهم هذا. هكا هي 30. اوه، هكا 30 mille، مليح. كاس ب sous-tasse تاعو تاع service 30. 30 mille وتخير على روحها. خير واش تحب. هنا قال لكم هكذا كامل 30,000 وخيري وديري service كيما تحبي. حتى من الطيسان تاعو. حتى الطيسان تاعو وانتي ديري service. شحال الطاس هذا ديالك؟ 120. 120. 120، 120. عندي دمشان مليح. هذا بزاف. شحال؟ هذا 100,000، تركي original. تركي قال لكم. هذا original، voilà. Bon، شوفوا هديه البنات اللي ثاني دخلت له جديده، شحال هديه؟ 45. 45 mille. 45,000 وحاجه الشاب. Porte-cuillères ياك؟ آه. Voilà البنات، عندكم هديه وعندكم وعندكم المكسرات الاس، هذا خدمته الاس بزاف. قال لكم راسو شحال؟ مالوس 55,000. Voilà. Original. هاي لك، voilà. تاع مكسرات. ما شاء الله. وتاني حبيباتي حتى les soupières وعنده باش تكملي ال service تاعك حبيبتي. شحال يدير هذايا؟ 120,000. 120 الف ال soupière، وانتي تخيري. خيري واش تحبي. تحبي، voilà، شوف. 120 mille. ما شاء الله. عندك هديه ال service هذا البنات، سكريه، porte-cuillères وتاع les papiers torchons، voilà. شوفوا عندكم هديه ال service هذا 60,000، عفوا 60,000، voilà. عندكم هذه تاني راهي solde، شحال هذه؟ 385. 385 الف كلش. كيسان و carafe. 6 كيسان، 6 كيسان وهذه ولا القرعة. Carafe تاعها. Voilà، هاي لك، هكا تجي ال service يجي هكا، voilà. عنده هاد الموديل البنات. 6 ب 100,000. 6 ب 100,000، voilà. عندك تاني السكرية هذه deux étages، شابة هذه. تركيا 65,000. 65,000. وعندي تاع trois étages. هاي لك، وعنده تاع trois étages. 90,000. 90,000. كاين تاع زوج وكاين تاع ثلاثة، ومرحبا بهم. الله يسلمك يعيشك. وعندك تاني هذه، اوه شحال شابة هذه. هلا كوزين. وعندك هذه تقدري ديري فيها عدة أشياء، voilà، كما نشوفوا هنا في الصورة، voilà. 120. 120، voilà. تاني هذه 85,000، شابة هذه، تقدري حتى ديريها cadeau، vraiment صح شابة. وهنا البنات كيما نشوفوا عنده تاني ال côté هذا تاع électroménager، voilà البنات، ان شاء الله نخصص لكم من نهار. وال Clatronic وصايونا. غير كاع تاع اوروبا. قال لكم سلعة أوروبا، حاجة شابة، حاجة ما شاء الله. هنا إن شاء الله نخصص لكم فيديو خاص ونجي نصور لكم هاد ال côté إن شاء الله حبيباتي. Voilà، شوفوا المحل، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. من المستحيل نقدر نصور لكم كامل وش عنده هنا في المحل. ما عليكم غير تجوا تتوجهوا لهذا المحل ان شاء الله وتشوفوا بعينيكم ان شاء الله، وتشريو وش خصكم في المنزل تاعكم، وزيدوا حبيباتي تدعيوا لي. هنا البنات ما بقى عليا غير نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم ونخليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. سلام، روحي يلا.